السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غادي نهضروا على لي غاز كومبينغ اللي كنستعملوهم في الرحلات نتاعنا وفي الخرجات ديالنا. غادي نبداو يعني بالاستوار نتاعهم لونسين حتى النوفو. كاين الريشو كومبينغ، هذا بحال الريشو راكم تشوفوه، هذا هو لونسين تاع الغاز كومبينغ. كيخدم بهاد لي كارتوش بيرسابل كيدخلوا هنايا، كيديروا زوج، كديروا وحده وكديروا واحده اخرى كتكالي بها، الاخرى غير كتكالي بها لتحت. هذا هو لونسيان نتاع الريشو كومبينغ. ها هو النوفو ديالو، هو هذا كما راكم تشوفوا هنايا النوفو. هذا هو النوفو ريشو كومبينغ. ها هو كنشدو كنحيدو هذه كنقلبوها هنايا. ها هو كيخدم بهاد القرعه هذه، هاد الكارتوش هاد الكارتوش فيها 220 غرام، كتباع في بريكوما، كنشريها ب20 درهم. بريكوما كتباع. هاهي فين كتدخل هنايا، كنركبوها بحال هكذا. فيها هذا لوفيرتور نتاعها باش كتطلق الغاز، وكتشعل فيها البريكه نتاعها انتيغري ديالها. ها هي كتشعل كتخدم بها خيره كاع، تحط هنا اللي بغيت. تقريبا هادو 3 نفس السيستم. هذه القرعه نتاعها، وكتكون الومنيوم. راكو عارفين الماتريال نتاع كومبينغ ونتاع التريب ونتاع البيفواك خصو يكون خفيف شويه. هي خفيفه، تهزها معاك فين ما بغيت، تديها معاك. ها هي الاخر نتاع المارا نتاعها، بس هادو هما اللي موجودين في بريكوما. غادي نمشيو النوع الاخر، هو هذا النوع نتاع، هذا هو اللي منتشر بزاف عند الاغلبيه. علاش؟ لحقاش ماشي فوليمينو بحال هذا يشد ليسباس بزاف، هذا جاي طريف كما نقولوا صغير. هذا كيخدم بهاد لي كارتوش بيرسابل. ها هما بيرسابل فيهم 190 غرام. هادو كيتباعوا في، انا كنشريهم بريكوما كيتباعوا، بس كاين في شي مدن بحال مراكش بحال كتلقاهم في الدروغري كيديروا 10 دراهم 11 درهم. هذه نتاع 190 غرام بيرسابل. هذه واش هي؟ يعني ملي كتركبها ما كتقدرش تولي تقلعها صافي. ملي تركبها يعني صافي، ما خصك تستناها حتى تكمل وتضيع. هذا هو الانكونفينيون تاعها، كتدخل هنايا وكتخدم بها. غادي نمشيو، هذا مشينا هذا بيرسابل. غادي نمشيو للنوع الاخر نتاع هذا النوع، كيتسمى اون كليك. كيتسمى هذا نون فيلتي، زعما ما فيهش الفيلطاج، كيدخل بواحد لا كليك. هذا نوع مزيان. هذا شو لافونتاج ديالو؟ هو انه هذا الكارتوش تقدر تحيدها وتقدر تردها وتقدر، هذا هو لافونتاج اللي فيه. بالنسبه لانكونفينيون نتاع هذا، هو لي كارتوش تاعو غاليين زايدين في الثمن، بحال 220 غرام. 220 غرام تاع هاد الكارتوش اون كليك كدير 30 درهم في بريكوما، و 450 غرام كدير 40 درهم في بريكوما كيتباعوا. فيها النار مزيانه. شنو هي؟ هذه خفيفه تهزها معاك فين ما بغيتو. كاين النوع هذا ماشي هو غاز كومبينغ، بس ماشي نتاع الطياب. هذه لومب تاع غاز كومبينغ، لومب ولا امبول، ولا يعني اللي هذه فين كتنفع في وقت الشتاء. ملي دير تريب في الشتاء تشعل بها تضويلك وتسخن في نفس الوقت. هذه دوك راه خصها الفتيله، خصها ديك الفتيله هذيك البيضه. ها هي تاع هذه تجهد وتنقص، راه فيها البريكه نتاعها انتيغري كطرطقها هي، تشعل وتضوي بها. هذه كتخدم حتى هي بديك الكارتوش بيرسابل. الكارتوش بيرسابل كدير هكذا، كتقلع بحال هكذا، سخونه تهزها معاك وكما نكون تمشي.